يا عمي وانت هاي العالم اللي لسانها طويل بدها تتكي الله. اوجه نداء عبر اثير الموجات كلها، اتقوا الله، يتقوا الله في اعراض الناس. تطلق مرة يا عم، اللي اتطلقت عملت عيبي؟ بسأل سؤال، الطلاق وارد في الإسلام؟ وارد حكم شرعي بتقدر تطلق المرأة في لحظة معينة والزلمة يطلق عادي جدا. الصحابي منهم طلقوا وصحابيات طلقن، يعني عادي. تعال شوف القصص حول هاي المطلقة مسكينة، أبصر شو مسك عليها، مستحيل طلقها عبد هيك. بس أنا على منبر الرسول قبل ما غادر بدي أوعد هاي الناس، أوعدها وعد حر بعهد الله. كل إنسان بدور وراء البشر، كل إنسان يا إخوان بلغوا أماني هذه الرسالة، وهي قاعدة بتتصور الرسالة. كل إنسان بدور وراء البشر، أقسم بربي قسما مغلظا، أقسم بربي قسما مغلظا من على منبر النبي صلى الله عليه وسلم، إلا الله سبحانه وتعالى يذله. دقق معي، يذله في الدنيا قبل الآخرة، ويحدث عنده نكسات، يصير يتمنى الموت وما يلقى. كل واحد بدور وراء الناس، وراء أعراض الناس، وراء الكلام عن الناس، عشان ادى كل اخواني الحاضرين وكل الناس اسمع مني، تسمعش لحد ولا تسمع لحد، لأنه انت ما بتعرف. بيقول لك في الحكم الجنائي إذا إنسان أجا قال لك فلان فك عيني وصار يشيلك عنه يقول لك عنه ظالم، قال تحكمش عليه، هذا الغايب تحكمش، يمكن عينيه الثنتين مفكيات هذا الغايب، أو يمكن هذا الثاني شرعا احنا بنحكي لو في خليفة بحاجة انه يفكي عينه الثاني.